هيا قلنا لكم السلام عليكم ورجعنا لكم فيديو جديد. بداية بسيطة كما نقولوا، اما دايرة مزيانة، صحيح صغيرة الدار اما مزيانة. قبل ما نبداو الفيديو نوريها لكم في الظلام كيفاش تولي. شوفوها صباح وظلام، يعني في الليل كيفاش تولي. كل صغار الزح. المهم نرجع الدنيا نهار. اي نبداو باللوطة. اش فما هنا؟ هذه الكوجينة، هذه طاولة هكا تاع فطور، هذه هكا كيما نقولو، هذه كسرت الزح. المهم هيكي افابو. المهم وهذا الفور ولا شنو. المهم نكشف فما اللوطة. اسمع راي تشد اليد بدل واش فيها هكا تقولوا سهلة كل شيء بالاختار، يعني بالاختار. وشوفوا قداش تقعدوا فيها فوق فوق بيتنا بيتنا. يا ربي يا ربي لو تليفوني دارش بيه كثرة ميساجات ولا لعبي. وهذه طاولة يعني تحسوها بسيطة، هي قطوسة هذه معرفش عليك كيفاش طاحت اصلا. المهم هذا كان فيديونا بكله، اعملوا لايك وكل شيء، وان شاء الله يطلع عجبكم الفيديو. برا تشاو.